يوم ال vlog من مطعم اليحر، هذا المطعم كل العالم تحكي عليه، حابب جربه، شو رايك احمد؟ ليش بدي اكل بالله عليك، مو تصوير. خلينا نصور لكم شو في جوا. اول شيء برا في قعدات، هون في جلسه، فاكيد اخترنا الجلسة بما انه يعني مطعم اماراتي يعتبر اليحر، صح ولا لا؟ طبعا. شو بدنا ناكل؟ المصبي. مصبي مو مندي، مصبي. اطيب وجبة هي المصبي، انا بالنسبة لي. خلينا نشوف كيف في عالم بتفضل المندي، في عالم بتفضل المدفون، بس بالنسبة لي المصبي. اول شيء غيرنا المكان مشان نظبط القعدة هنا. يا سلام. طبعا اهم شيء بهي الاكلة الدقوس، يكون هيك في كمية دقوس كثير كبيرة، صح ولا لا؟ اذا مو زيادة دقوس انا ما بتنبلع. انا ما بتنبلع هي بدون دقوس. الشب هون عادي اخذ راحته، يعني تسطح تسطح تسطح. لا هن حاطين يعني ايه مشان معنا الترتكي، مو مشان هيك. وصل الرزق، وصل. يا سلام. اهم شيء الحركة حبيبي. wow، هذا هو المصبي الدجاج. خلينا ندوق. اوه الدقوس اهم شيء طبعا، خلينا ندوق ونعطيكم راينا. wow الكرم، على قد ما الوجبة مشبعة حبيب لك، وصلنا لنصها وشبعنا وبزياده، يعني فلقنا فلق. شو رايك؟ رهيبة. احلى شغله بالمطعم شو هي احمد؟ حاطين عطر بعد ما تغسل. حلوة حلوة والله. لا wow، لا عن جد تجربه سوبر ممتازة. حرفيا كان من احلى التجارب مطعم اليحر، لازم تجربوه. سلام.